Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, univers plus de la physique et la chimie de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui nous avons la troisième séance concernant le livre dans la page 12. Donc dans la page 12, aujourd'hui on va voir le cycle d'eau, bien le cycle de l'eau dans la page 12. Donc, on passe à la page numéro 12. Donc, précédemment, dans les deux séances précédentes, nous avons vu que l'eau peut être, on peut le trouver dans des réservoirs et on peut le trouver sous trois états. Donc l'état solide, l'état liquide et l'état gazeux. Donc اليوم غادي نشوفوا هاد لي زيتا ديال لو كيمكن نلقاوهم في الطبيعه، غادي يبداو يظهروا لينا في الطبيعه في اطار ما يسمى بلو سيكل دو لو، يعني دوره الماء. دوره الماء، في هذه الدوره ديال الماء غادي يظهروا لينا الحالات الثلاث ديال الماء اللي تكلمنا عليهم في الحصه السابقه. Donc on va commencer par poser une question. La question: l'eau de pluie tombe dans la mer. يعني الماء ديال الشتاء كيطيح في البحر. Pourquoi celle-ci ne déborde-t-elle pas? علاش هاد البحر ما كيفيضش؟ علاش داك الماء ديال الشتاء اللي كيطيح بطبيعة الحال اللي كيطيح من السماء ما كيفيض ليناش البحر؟ دونك هنايا غادي نحطو جوج ديال الاقتراحات، جوج ديال الفرضيات. الفرضيه الاولى لا بروميير هيبوتيز، حيت ليبوتيز كيمكن تكون صحيحه كيمكن تكون لا، ماشي ضروري الجواب ديالنا يكون صحيح 100%. دونك الفرضيه الاولى اللي غادي نفترضوها هو ان هاد لا كونتيتي، دونك لا كونتيتي دو لو، دونك la quantité de l'eau, la quantité de l'eau, c'est déjà évaporé. C'est déjà، يعني أصلا هاد الكمية من الماء أصلا تبخرات من البحر، نقصات من البحر. طونك هي نقصات من البحر، إذا مادام نقصات من البحر فما يمكنش غادي تفيض لينا البحر. دونك هاد الكمية هادي إلي إيفابوري دو لا مير. هذا الافتراض الأول. لا دوزيام إيبوتيز كو سيت كونتيتي إي نيغليجابل. دونك هاد الكمية هادي ديال الماء إي نيغليجابل بارابور على كونتيتي دو لو اللي كاينة في البحر وفي المحيط. دونك cette quantité d'eau، cette quantité، هاد الكمية من الماء اللي غادي تطيح، cette quantité d'eau qui tombe est négligeable، يعني مهمل، négligeable. Donc ça هادو هما جوج ديال لي زيبوتيز qu'on peut bien sûr qu'on peut proposer. دونك غادي ندوزو دابا لاناليز، غادي نتحققوا من هاد الفرضيات. عندنا ان دوكيمون، هادي سي اون ايماج اللي كتبين لينا لو سيكل دو. هنا سي لا مير، هنا لوبيراسيون هي ليفابوراسيون، يعني الماء كيتبخر اكوز ديال لي غايون دو سوليل، يعني بسبب اشعه الشمس كيتبخر الماء وكيعطينا لو برويار اللي هو الضباب. هذا الضباب كيكون هنا على شكل بخار، هنايا في هذه الفتره هذه كيكون على شكل بخار، ثم كتجي الرياح، كيجي لو فون وكيدفع هاد البخار ديال الماء وكيديه لواحد المنطقه بارده اللي فيها الضغط مرتفع ودرجه الحراره منخفضه. في لانستون اللي كيمشي هاد البخار
حنا كنعرفوا البخار ديال الماء الا تعرض للبروده شنو كيوقع ليه؟ كيتكاتف. هنايا كيعطينا لا كوندونساسيون. داكشي علاش حنايا كنشوفوا في السماء السحاب كيتحرك. هذاك السحاب شكون اللي كيجيبوا البرد. حنايا مثلا كنقولوا الغربي. فاش كيكون الغربي كيجيب لينا مثلا داك السحاب. كيعجبنا الغربي لان كيجيب لينا السحاب، وهذيك السحاب كيلقى المنطقه ديالنا بارده، ومني كتكون بارده كيتكاتف، ومني كيتكاتف كيتحول الى ماء وكيولي سحاب. هذاك السحاب مني كيولي الى ماء كتبدا تسقط الامطار. وفاش كتزيد البروده اكثر وكيقرب للجبال كيولي اسود هكذا، هنا كيولي جامد بكثره البروده. يعني كيدوز من لا كوندونساسيون، من بعد كيولي كيتجمد لا سوليديفيكاسيون، ومن بعد كيطيح الثلج في اعالي الجبال. ومن بعد عاوتاني هذا الماء الذي تساقط على الارض كيجري في الارض، ومني كيجري في الارض واحد الجزء منه يلسان فلتر، هي العمليه ديال الانفلتراسيون، يعني كيدخل مع المياه الجوفيه في الارض، وواحد الجزء كيجري على الارض وكيرجع للبحار والمحيطات والبحيرات. دونك بالنسبه لهذه الكلمات، بالنسبه للايفابوراسيون هي تبخر، كوندونساسيون تكاتف، ايفابوترانسبيراسيون هي تبخر المياه اللي كاينه في التربه او لا في لي بلونط، هذه كتسمى ليفابو ترانسبيراسيون. بالنسبه لليفابوراسيون كتكون من البحر، من البحيرات، من الوديان، من جميع المسطحات المائيه. لو رويسيلمون هو الجريان، ليكولمون كذلك، البريسيبيتاسيون هما التساقطات. فاش كنقولوا التساقطات كيمكن تكون فيها بزاف. كاين عندنا لا نيج، كاين عندنا لا بلوي، كاين عندنا لو غريل، كاين عندنا هذا الشيء علاش كنسميوها بصفه عامه التساقطات. ولكن فاش كنقولوا لا بلوي يعني الماء، فاش كنقولوا لا نيج يعني الثلوج. لانفلتراسيون هي التسرب، يعني كيتسرب الماء داخل التراب، كيولي عباره عن مياه جوفيه. دونك دابا غادي نمشيو نجاوبوا على لا كيسيون سور تيغ او تروفتون دو لو. اذا هذا السؤال عنده علاقه بالحصه الاولى اللي شفنا، يعني في الارض فين كنقدروا نلقاو الماء. اذا كنلقاوه دون لي زوسيون، كيمكن نلقاوه دون لي مير، كيمكن نلقاوه دون لي ريفيير ولا لي لاك، كيمكن دي بلوي، l'atmosphère, etc. Donc هذا الموضوع كنا فصلناه سابقا. دابا غندوزو لا كيسيون 2. Qu'est-ce qui permet à l'eau de s'échapper de la mer? علاش شنو اللي كيخلي الماء ينقص من البحر؟ Comment s'appelle ce phénomène? كيفاش كنسميو هذه الظاهرة هذه؟ Donc ce qui permet à l'eau de s'échapper de la mer, donc ce sont les rayons de soleil. Donc les rayons de soleil. Donc هنا شنو غادي نقولوا؟ Donc l'évaporation d'eau due aux rayons de soleil. إذن كما كنشوف في الصورة، إذن أشعة الشمس كتسلط على الماء ديال البحر فتؤدي إلى تبخر. au rayon du soleil. Donc l'opération شنو هي l'évaporation. هاد العملية كنسميوها l'évaporation، عملية التبخر. إذن هذا الكتاب كيخلي الكتابة. Donc comment les nuages se forment-ils et de quoi sont-ils constitués؟ إذن هنا السؤال كيف تتكون السحب et de quoi sont-ils constitués؟ من ماذا تتكون السحب؟ إذن كيفاش كتكون السحب ثم من ماذا تتكون؟ Donc comment se constituent ou là se forment les nuages? Donc lorsque
lorsque la température diminue فاش درجة الحرارة نتاع السماء كتنخفض شنو كيوقع؟ لا فابور دو داك البخار ديال الماء اللي تصاعد لا فابور دو سو كوندونس يعني تتكاثف داك البخار ديال الماء كيتكاثف ce qui forme bien sûr les nuages. وهاد les nuages se condensent qui se transforment ou là qui constituent donc غادي نقولوا qui constituent qu'est-ce qu'il constitue إذن هذاك دونك داك لا كوندونساسيون يعني داك التكاثف نتاع الماء كي كونستيتي شنو كتعطينا كونستيتي كتعطينا لا بلوي يعني سحب فيها لا بلوي. اذا هنايا ما عنديش مساحه كيمكن تعطينا لا نيج بلوس درجه الحراره كتنخفض بلوس كتعطينا la neige. Donc la question suivante, dans certaines conditions, l'eau peut retomber sur terre sous forme de précipitation. يعني في بعض الشروط وبعض الظروف الماء peut retomber الماء كيمكن يسقط مرة أخرى على الأرض على شكل des précipitations يعني على شكل تساقطات. Donner quelques formes de précipitation يعني هنا السؤال خصنا نعطيو يعني مجموعة من الأنواع ديال التساقطات. دونك التساقطات اللي عندنا كاين عندنا لا بلوي كاين عندنا لا نيج كاين عندنا لو غريل دونك هادو هما الأنواع اللي هو البرد لا غريل ودونك هادو هما الأنواع الغالبية اللي عندنا في التساقطات. و سي بريسيبيتاسيون فونتيل فين كيمشيو هاد فونتيل دونك هاد لي بريسيبيتاسيون فين كيمشيو دونك لي بريسيبيتاسيون هاد التساقطات لي بريسيبيتاسيون tombent sur terre. إذن هاد التساقطات كطيح في الأرض une partie s'infiltre واحد الجزء. إذن هاد التساقطات une partie s'infiltre يعني واحد الجزء كيتصرف s'infiltre une partie s'infiltre et une partie s'écoule أو لا ruisselle. دونك غنقولو s'écoule هاد لا بارتي كي s'écoule في النهاية il se verse dans la mer. إذن هاد لا بارتي اللي كتجري على الأرض كتبقى تجري على الأرض وفي النهاية المصير ديالها هو البحر أو لا البحيرات. دونك préciser les différentes étapes du voyage de l'eau. إذن هنا غادي نحددو المراحل الأساسية المختلفة اللي ما كيمر منها الماء خلال السفر نتاعو. دابا الماء كيسافر من الارض وكيطلع للسما ملي كيطلع للسما كيولي يهبط للارض ملي كيهبط للارض واحد الجزء كيدخل في الجوف ديال الارض واحد الجزء كيجري وفي النهايه كيسقط كيصب في البحار والمحيطات. دونك شنو هي لا بروميير اوبيراسيون؟ دونك لا بروميير اوبيراسيون سي ليفابوراسيون. من بعد ليفابوراسيون شنو عندنا لا كوندونساسيون. اذا هنايا كنشوفوا الحالات ديال الماء. اذا هنا كان عباره عن ماء مني تبخر اصبح بخار مني ولا بخار انخفضت درجه الحراره وقعت ليه لا كوندونساسيون. مني وقعت ليه لا كوندونساسيون غادي يتحول الى ماء ومن بعد الى زاد برد اكثر غادي يوقع عليه لا سوليديفيكاسيون. غادي ندخلو حتى لا سوليديفيكاسيون.
يعني التجمد. من بعد لا سوليديفيكاسيون غادي يولي سو فورم دو بريسيبيتاسيون. بريسيبيتاسيون. من بعد لي بريسيبيتاسيون غويسيلمون، غادي يجري في الارض. واحد الجزء انفلتراسيون، واحد الجزء غادي يتسرب في الارض. وفي النهايه غوتور او بوين دو ديبار. من بعد غادي يرجع لو بوين دو ديبار اللي هو البحر. دونك ما بقاتش ليا مساحه، دونك في الاخير كيرجع لو بوين دو ديبار، يعني البحر اللي بدينا منه. دونك لا كيسيون، لا ديرنيير كيسيون، بوركوا بارلتون دو سيكل دو لو؟ علاش هاد الشيء كنتكلموا على دوره المياه؟ علاش؟ لان كار لو شنو كيوقع ليه؟ revient كيرجع à son point de départ، كيرجع للنقطة ديال البداية. لو كان ما كانش كيرجع لنقطة البداية ما غاديش نتكلموا على لو سيكل دو لو. مادام كنبداو من البحر كنرجعوا للبحر في المصب ديالو في النهاية البحر، وبالتالي كتولي عندنا دورة، يعني دورة ديال كما عندنا الدورة ديال المياه ديال le cycle de vie. Donc, on va terminer la séance par je retiens. Donc, l'eau liquide des mers, الماء السائل ديال البحار والبحيرات، s'évapore يعني يتبخر. فين؟ في l'atmosphère، في الغلاف الجوي، pour former des nuages. ومن بعد كيتكونوا لي نياج فين؟ في السماء، في l'atmosphère. Puis il retombe، من بعد كيطيح sur terre sous forme de pluie. وكيمكن يطيح على شكل أمطار، كما يمكن يطيح على شكل ثلوج de neige. Avant de retourner à son point de départ، من بعد كيرجع لنقطة البداية. C'est le cycle de l'eau. إذن هذا هو مفهوم دورة المياه. إذن وهكذا نكون قد أنهينا هذه الحصة من كتاب Univers plus de la physique et la chimie de la première année d'enseignement collégien.